هذا يسأل يا شيخ، يقول ما بعض الناس قد يكون عنده تشاؤم من شهر صفر، فما حكم التشاؤم من بعض الشهور؟ هذا لا يجوز، التشاؤم لا يجوز، وهو من أمور الجاهلية. وشهر صفر كغيره من الشهور ليس فيه نحس ولا ما يكره، بل هو شهر من أشهر الله، ولا يعتقد فيه. قال صلى الله عليه وسلم: لا ولا صفر، لا هامة ولا صفر. فيعني شهر صفر لا يعتقد فيه، كما أنه لا يعتقد في هذا الطائر الذي هو الهامة، وهي البومة التي يتشاءمون بها، فهي لا تدل على شيء، هي طائر من سائر الطيور. وعلى المسلم أن يتوكل على الله وأن يعتمد على الله عز وجل، وهذا من أمور الجاهلية. التشاؤم بشهر صفر من أمور الجاهلية. نعم.